نعمل تقديمه التقديمه اللي هي التشيزي دي. التقديمه اللي بتاعت رجعنا لكم وبودكاست البودكاسترز الحلقه الثانيه ورمضانيات الرمضانيات، ومعانا واحده يا جماعه بتتقلب زي السحليه، يعني جلدها بيتغير. هي اسمها ريم عبد الغفور بس احنا بنقول لها يا ريكو. حياتي يا بيسو. ازيك يا ريكو؟ حلو موضوع السحليه ده، مش معقول. يا ريت مش عاديه زيك. مفيش يا جماعه مفهوميه ان انا ابقى بتفرج على رشيد مكسر الدنيا. طبعا تايسون بالشعر المموج الممشوق. على فكره تايسون جاي في كل حاجه يعمل لي كده يقول لي شعري مضايقني. تايسون جاي في الحلقه الرابعه في رمضان هننهي بيه، فاحنا ممكن في نص الحلقه كده نقوم سائلينه سؤال موجه من ريم عبد الغفور، فاهمه الفكره؟ ونشوف بقى موقف حصل فهو يقوم ايه حكيه، فنشوف هو هيحكيه صح ولا لا. اوكي، عارفه الاحساس ده؟ ريكو هنبتدي برشيد. اوكي، سؤال واحد بس هو اللي شاغلني في رشيد كله. اوكي يا سمسم. ايوه. واحد زي ابنها طالع بيعاكسها، عاملها على سنه سيف على فكره. كل ما تقول له ده انا سمسم يا واد، ده انا مربياك، وانت تقوم ماشي يقوم عامل لها دي. حسن مالك الخطير فظيع، عارف انت؟ عارف حمصه. ازاي عرفتي تروحي من الست الغلبانه الجميله بنت البلد لقيت فجأة في الحلقة مش عارف الثانية ولا الثالثة تحولتي إلى السيدة في الجليتر. ايوه، وحش الجليتر، مش بربرق عادي. وبعدين انا بما ان انا يعني ممثل بس ممثل صغير، فانا عارف ان احنا بنصور باللوكيشن. فاللوكيشن ده يعني كبير يا فندم. كات يا جماعه شكرا. احنا كنا جايبين عشان البق ده، كنت عايز البق ده بس اتقال بدري قوي. بما اني عارف ان الدنيا شغاله باللوكيشنز، فاحنا بنخش لوكيشن واحد بنصور فيه تقريبا كل مشاهده. ايوه، وبعد كده بننقل على لوكيشن تاني. التشالنج هنا مش ترتيب يعني، او مش بترتيب السينز. المشاهد احنا بنصور لوكيشن البيت مثلا بتاعك وبعدين بننقل على كذا. فده غالبا انت اكيد صورتي الشخصيتين في نفس اليوم قبل كده. مش نفس اليوم قوي بس ايام ورا بعض يعني، قريب من بعض. القلبه دي ايه؟ يعني الواحد بيقعد يذاكر الدور بيقعد فيه شهور عشان يخش دور في دماغه، وانت طالعه دي شخصيتين مختلفتين تماما. هي يعني الظاهر ان هي في حقبه زمنيه 15 سنه، فهو كلنا بنتغير على فكره يعني. انت اكيد من 15 سنه ما كنتش نفس الشخص، هي بس اسماء اتغيرت بشكل اكستريم قوي. بس حتى في الاخلاق في كل حاجه ثانيه يعني. بس كلنا بنتغير، بس طبعا هي اتغيرت بشكل اكستريم قوي في كل حاجه يعني. طبعا السيناريو مكتوب فيه الشرح تفصيلي، بلس بقى مي ممدوح حقيقي بتهتم بالتفاصيل بشكل مرعب، بشكل رهيب يعني. بتهتم بالتفاصيل. فده كان مسهل عليا بصراحه يعني، ان هي بتساعدني جامد قوي في ان انا افهم الموضوع شكلا هو موضوعا. بس وبعدين انا بحب قوي الدور، وبحب اصلا التمثيل قوي. بس عامه انت من قبل اصلا الدور ده انت بقالك كده مثلا بتاع لا حبه حلوين بتاع 7-8 سنين كده، انت كل دور عكس اللي بعده وكله اون بوينت، كله شغال. سحليه ريكو، انت خلاص بقيتي كينج التحول. حربايه صح. سوري، السحليه دي اللي بتبقى على الحيطه اللي بنعمل لها كده دي. لا سوري معلش، حربايه لا مؤاخذه. انا يعني الحمد لله ربنا كرمني بان انا اداني تشانسز مختلفه قوي في السنتين 3 بالذات اللي فاتوا. ف يعني قدرت ان انا اعمل حاجات ملهاش علاقه ببعض يعني. هو ده اصلا دايما اللي بيبقى شاغلني. انا لو تقول لي ايه التارجت بتاعك، اقول لك التارجت بتاعي ان انا اعمل حاجات عكس بعض او مش شبه بعض وكده، عشان الناس ما تملش مبدئيا، وعشان انا كمان ما ملش والاقي حاجه جديده اعملها يعني. ده بسبب الحلقات ال15. اكيد ال10 وال15 ده كانت حاجه موضه جديده جميله عظيمه. يا رب معاكي دي، ركبت معاكي جامد، عايشه معانا كلنا. لان ألذ حاجه في الدنيا بجد. انا لما بقى يجي لي 30 بقيت اتردد جدا في 30 ده هنقعد كوميتمنت حياتي. امال بقى اللي بيعملوا 60 و90. انا عملت 120 قبل كده. الاخوه كان 120. قعدونا في ابو ظبي في اوتيل 8 شهور. انا وباسل الخياط وتايم حسن واحمد فهمي ومحمود نصر. الزمن اتغير برضو، الناس ما بقاش عندها صبر اصلا يعني. احنا طبعا عشان احنا مش في الاستوديو بتاعنا، احنا اول مره نصور هنا. احنا جينا بارك ستريت عرضوا علينا المجنحيه، طبعا قفشنا فيه بايدينا واسناننا. فاحنا نسينا نقول لك انت عايز تشربي ايه. ممكن اشرب اي حاجه، قهوه يعني، كابتشينو يحصل. بصي السحر ده بقى اسرع كابتشينو في مصر. عشان دي لازم تشتغل.
لازم عشان- الحركه دي هي بيقول لك الساحل إن الشريف. تيجي بارك ستريت تعمل كده اهو، بص اهو جه ولا لسه؟ تسلم ايدك. جه أهو. شكرا. انا عايز برتقال صحيح، نسيت اطلب. هو إيه ده؟ هو أهو، فاهم طلبك، سبحان الله. عارف طلبك. طلبك عندي. تسلم ايدك. هنخش بقى في شكراً. حته ريكو مهمه جدا. مم. انا وهي انا وهي ولا الا وهي؟ الا وهي لا أيوة. مؤاخذة. معلش احنا بس اللي بيسمعنا في الاوديو احنا بناخد المشروبات وبنظبطها على الترابيزه، بس في ناس بتسمعنا مش عارفين احنا سكتنا ليه. انا سمعت ان في صبي في العيله، راجل بيقولوا لي كبير بس انا مش مصدق الحقيقه. لان لا هو ما شاء الله كبير وطويل كمان، أطول منك؟ الطينه بله. لا اطول مني ايه ده، انا هوريك. ده اطول مني بحبه حلوين، محتاجه اقف على تكوهات يعني. التكوهات دي يا جماعه يعني. زي خشب صغير كده بنستعمله في التصوير. انا كنت هسال السؤال ده حالا على فكره. اسمه تكو. ما تهزريش بقى. لا ده يا جماعه ما ينفعش اصلا. حط لهم خلي بالك هو زميل. لا وحليوه كمان. زميل. هو دارس اخراج وتصوير، وحاليا بيتمرن اشتغل في كذا حاجه مع يعني دي او بيز مهمين قوي، اولهم استاذه نانسي عبد الفتاح. حاليا هو بيشتغل مع بيشوي، واشتغل برضو مع استاذ عبد السلام موسى، فهو يعني ماشي في طريق كويس يعني، بيشتغل مع ناس اكابر يعني. اخراج وتصوير. بس هو حليوه ينفع قدام الكاميرا ولا ايه؟ هو ما عندوش مانع يجرب، بس مش مركز قوي في الموضوع ده، مركز اكتر في دراسته يعني. اشتغلتوا مع بعض؟ لا هو اكشلي كان مع استاذه نانسي، بيشتغل معاها المسلسل اللي فات، وبعدين استاذه نانسي كانت بتعمل رشيد مش كانت يعني. فاول حاجه طلبتها منها ان هي ما تجيبوش. لا حرام عليك يا ريكو بقى. انا عايزه اركز يا عم. حرام عليكي. هتقفلي على الاقل اولها. على الاقل كان الجليتر قل شويه في المسلسل. لا لو كان الدور ده بالذات ما كنتش هينفع. ايه يا ماما؟ ما كنتش هركز. ماما. كنت هبقى يعني طلعوها لي بالفريم، طلعوها لي من الفريم لو سمحت. كانش هينفع. يا ماما ما ينفعش كده ماما والله. لا ماما سمسم صعب شويه. طب ودرس فين بقى؟ هو بما ان انت قصتك خلصت في مولوده في القاهره ومش عارف ايه، هو بقى ايه؟ هو متخرج من فانكوفر فيلم سكول في فانكوفر كندا. اوه ماي جاد، ده اكيد الانجليزي بتاعه نار. فانكوفر، رحت فانكوفر قبل كده؟ رحتيها طبعا، زرتيه؟ حلوه جدا. تحفه، حلوه جدا. بريتش كولومبيا تجنن. سكويميتش. رحت؟ يا ولد. لا بلد جميله جدا. حلوه جدا. طيب امتى؟ انا قطعتك. لا انا اسف والله. اتفضل. لا يا ابني احترامي الكبير. لا ده انت رابط شعرك وبتاع، انا اقدر اخش عليك. خش. انا كنت بتقولي لي ان انت دلوقتي بقى في كميه شغف مرعب على الزرع، وعماله تصوري من ساعه ما دخلنا. ده ابتدى منين ده؟ احكي لي. لا هو انا فجاه كده، عارف لما فجاه بتلاقي نفسك يعني. انا زمان قوي لما كنت ابتديت التمثيل برضو، ابتديته بالصدفه خالص يعني. ابتديته ان انا كنت في فرح مع ابويا استاذ نور الشريف الله يرحمه، قال لي عايزه تمثلي، فانا طلعت في دماغي اللي هو قلت انا ما فيش اي حاجه بحبها ولا مفيش اي حاجه مهتمه بيها يعني، ولا رياضه ولا مزيكا للاسف يعني. دي حاجه مش فخوره بيها خالص. كنت اتمنى ان انا ابقى بحب حاجه، لكن عارفهم انا الناس اللي هي ما كنتش بحب اي حاجه. كنت ممله جدا يعني. ما تقوليش على نفسك انت قمر. انت قمر والله. ما تقوليش كده. قط يا جماعه، شيلوا لنا الحته دي يا جماعه لو سمحتوا. فلما جاء فلما اشتغلت في التمثيل لقيت نفسي يعني، لقيت ايه ده، انا ازاي لو كنت ما حصلتليش كده كنت هعمل ايه في حياتي، لان هو ده بقيت بحبه قوي كل حياتي، الباشن وكده. فاللي اقصده في حكايه الزرع دي ان فجاه انت بتلاقي نفسك ان في حاجات انت مهتم بيها بس كان ممكن ما تجيش على بالك لو الصدفه ما حطيتهاش في طريقك. فانا فجاه عشان نقلت في بيت وكده، فابتديت اهتم بان انا اعمل الزرع ده او اجرب اشوف الزرع. فابتديت اروح مشاتل وحاجات كده، ابتديت اشوف انواع زرع. انت خدتي الموضوع جد جدا. ابتديت الاقي بقى ان في انواع زرع، لا ده في حاجات، ده عالم كبير قوي. طبعا في حاجات يونيك قوي، والزراعات في حاجات رخيصه وحاجات غاليه جدا، بس في الاخر انا كشخص مش ماتيرياليستيك ومش زي البني ادمين. مش ماتيرياليستيك وما عنديش اهتمامات برضه ارجع واقول لك بالشنط ولا العربيات ولا المجوهرات. ما عنديش الباشن على الحاجات دي. فلقيت ان انا الباشن الجديد في حياتي هو الزرع. ان انا بقيت عايزه اجيب زرعات حلوه، عايزه اجيب زرعات مميزه مختلفه، يعني مميزه. تاني هي على فكره ممكن تبقى مميزه ومختلفه ومميزه ومختلفه، فتبقى مختلفه جدا ومميزه جدا، بس انت خدتيها بالطريقه التقليديه يعني. لا بقول لك ايه، احنا عندنا عائلتنا، انا
ابويا كان زراعه، بيشتغل في كليه الزراعه. اختي بتشتغل في كليه الزراعه. عيلتنا اسمها ريحان. اختي اسمها داليا اللي هي ورده. والله اختي الكبيره اسمها جسنت اللي هي ورده برضه. فاحنا مقفلين اللعبه دي خالص. طب عايزين اي تيجي عند مصلحه من عيلتكم بقى. بقى لو فاكره ان عندك شغف تيجي هنا وستوب. بيجري في دم العيله. بتتكلمي مع الزرع؟ لا يعني ما وصلتش للدرجات دي يعني، ولو اني انا مصدقه في حكايه انك لما دي مرحله التنين بقى. والله لا لسه ما وصلتش. بتكلم مع الكلاب بتاعتي عشان بحب الكلاب قوي قوي قوي. بتتكلم معاهم عادي عربي يعني ولا؟ مش بتكلم معاهم عربي. بس هو يعني بعمل يعني. بس الزرع لا مش كلابي. الزرع ممكن تتكلمي معاه ازاي بقى؟ بس عادي يعني ولا ليهم يعني لغه خاصه؟ لا عادي بقى انت واللي في قلبك يعني. لما تسقيهم تهتمي بيهم تبتدي تتكلمي معاهم. بكلم بجد والله. انا عارفه. والزرع يحس بصاحبه برضه بجد. يعني الله. يعني انا مثلا كنت عايش مره في دبي، كان معايا واحد صاحبي في البيت، كل ما اجي اسافر 3-4 اسابيع يصور لي نفسه وهو بيسقي الزرع كل يوم، عشان انا مش مصدقه، كل ما ارجع الاقيه بيموت. معقوله؟ او ما انا راجع 2-3 تلاقيه. ايه ده؟ الله. وقصص وحكايات وبتاع. بس طبعا ما تخليش حد يشوفك وانت بتعملي كده عشان يعني ما يبلغوش عني السرعه. بالظبط، ما ياخدوكيش في منور يا كريم. منورك يا حبيبي. معطلينك عن حاجه يا حبيبي؟ القهوه بتاعتي بعد الفطار. طب ريكو، في احلام بما اننا تقريبا قربنا نوصل للسقف بتاع التمثيل في الدول العربيه، هل في احلام ان احنا نطلع بره؟ اكيد. هوليوود بقى، بوليوود. حلم كبير قوي، وبجد ساعات ببقى مكسوفه من الحلم ده، اللي هو يعني ما تصدقيش قوي للدرجات دي، بس بعدين بحس ان the sky is my limit في الاحلام. ايه يعني سرقت اسرق جمل وان عشقت عشان يعني واي نوت ان انا احلم قوي. وخصوصا ان تحس ان الموضوع ما بقاش صعب زي زمان، يعني تحس ان بقى عندنا نماذج راحت وعملت حاجات حلوه وكده. في ناس كتير عامله شغل جامد، فخورين بيهم كلنا وكده. زي بيست طبعا. هو لسه ما نزلش الفيلم اللي عملته، لسه ما نزلش. بس يعني اول ما ينزل هجيبك بقى تاني، وكل ما اول ما تيجي تقول الحته دي اقول لك زي هي تتمنظر عليا. The movie called United I did مش عارف. واكشلي عملت مره اوديشن في فيلم المفروض كان بتاع ناومي واتس وشون بين، اسمه فير جيم تقريبا. فير جيم. واكشلي كمان والله العظيم دي حاجه حصلت. مصدقك والله، مش مصدق. كان الاول اسمع القصه الاول، انا اسمع القصه الاول شوف اصدق والله متردده. كانوا بيصوروا كده عادي، وبعدين فجاه في الاوديشن يعني اللي بيعمل لي اوديشن غير الموضوع وغير الكاميرا وبتاع، وقال لي ان هو عاجبه جدا الاوديشن وبتاع. انبسطت جدا. وبعد كده قال لي بس يعني اعتذر لي ان هو بس انا مش هنفع، لان هو كان عايز حد شكله عربي اكتر وكده. فانا وخد بقى تليفوناتي وكده، فطموحي زاد قوي ان انا خلاص هروح وبتاع، بس طبعا ما حصلش نصيب يعني. بس دي حاجه نفسي قوي اعملها، نفسي حتى على مستوى انها حتى يبقى دور اصغر بكتير من اللي بعمله هنا، مش على مستوى يعني اعمل حاجه كبيره حتى، بس نفسي قوي اخد التجربه. ودايما بقعد اقول لابني، لانه مدرس زي ما قلت لكم اخراج وتصوير، ان ما تنسانيش بقى وانت بتاخد الاوسكار. بحلم قوي بقى لو واوسكار وانت بتاخد الاوسكار بقى افتكر امك او انت بتاخدي الاوسكار. ما هو ده بقى يعني مش عايزه احلم اكتر من لازم، فبخليها في ابني احسن يعني. لا ان شاء الله. طب في ستايل معين في الافلام في هوليوود عايزه تخش فيه؟ حاجات مثلا ستايل في انواع ادوار معينه، حركات من دي، ولا ايا كان؟ خدوني معاكم يا جماعه. لو مع براد بيت يبقى مصلحه طبعا. والله العظيم عارف كان ايه السؤال الجاي، عشان انا عجبتني اللعبه، واحنا كنا مع عمرو وهبه بنتكلم، فكل واحد فجاه سرح في ملكوت الله في ممثله اجنبيه. كل واحد سرح خالص. طب احنا هنلعب اللعبه دي ازاي؟ بس عشان هنلعبها اقول لك نلعبها، بس انت ايه عايزك تثبت لي تخيل بقى ثقتك في نفسك والرجوله. تمام، بس هنبتدي بريهام. لو قلت لك ان انت سنجل هتعمل لي مشاكل شكلك. لا ده احنا هنطلع هوليوود بقى، اللي هو ولا برضه هوليوود فيها مشاكل بجد؟ في ثقه لدرجه انك ممكن عادي لو قلتي براد بيت مثلا يغير او حاجه؟ انا عايزه اقول لك على حاجه، جوزي لذيذ قوي بس مش عارفه غيور ولا ماله. مره كنت في مهرجان، كان المره الوحيده اللي رحتها يعني، هو عارف قد ايه انا بعشق براد بيت، وانا شفت براد بيت هناك كان غيران. بقول له حبيبي هو براد بيت هيبص لي مثلا؟ تصدقي بالله. شوفي يا اخي القصه دي، انا مره كنت اقولها ازاي دي بطريقه لذيذه. كنت بتعرف على واحده، ينفع عادي مفيش حاجه يعني. كنت زي مصاحب كده وبتاع، وواحده مشهوره جدا. ايوه
انا عرفت قصتك. ايه ده بس تركي؟ لا خلاص نتكلم في حاجه تركيه. انا مش معقوله الغباء يعني جاي احكي لك حاجه مهم. مش القصه دي، في قصه ثانيه. دي قصه حقيقيه؟ ايه؟ هل دي قصه حقيقيه؟ انت عارفه انا السؤال ده اتسالته كم مره وقعدت قصة اهرب غريبة منه، فانت جايه في البودكاست بتاعي بتساليه تثبتيني. بالنسبه لي قصه غريبه. ليه؟ عشان مش كومن يعني، وعشان كمان مش عارفه يعني. حقيقة؟ انت بيسو جامد قوي بقى. دي بتاكل وقعت بيسو هتطلع الفشار. وشك احمر وخضر. ما هو انا عشان بجد ما كنتش متخيل ابدا ان ممكن حد في البودكاست بتاعي يسالني السؤال ده اللي انا بهرب منه. بس هو ليه ما يبقاش حقيقي؟ مش عارفه يعني، حاسه ايه اللي ممكن يبقى كومن ما بين الناس دي، بس يعني بتحصل. طب تصدقي ان احنا اتقابلنا اول مره في برلين؟ وما كنتش اعرف من هذه، وهي ما كنتش تعرف من هذا. كذاب قوي والله العظيم. اوكي. بس وبعد كده ممثله بجد، وانا كمان ممثله بجد والله. يعني في امل اشوف براد بيت بقى على كده. جدا. بس انت كده بوظتي اللعبه بتاعتنا يعني. كنت هقول لك لو هيبقى في كراش في هوليوود مثلا. لا انا ما اقول تايم كراش هو براد بيت يعني. هو براد بيت حتى بعد ما كبر دلوقتي. طبعا. امال ايه الندالة دي؟ خلاص هبيعه يعني. اخده لحمه ارميه عظم يعني. طب كريم، لو انت انا مش عايز العب اللعبه. لا مؤاخذه امراه. انا مش عايز العب اللعبه دي. ممكن يبقى مين خليك اوبن مايندد كده في ايه يعني. ده كده مش اوبن، ده كده خليك عادي. ممكن تبقى هيحصل له مشاكل. خليك ممكن تبقى ذي اصلا. ايوه. عايز ايه بقى؟ لو انت امراه. سؤال وحش قوي. ايه الوحشه دي؟ ممكن مين يبقى الكراش بتاعك في هوليوود؟ يا نهار اسود. طب انا هقول لك، انا سهل عليك. انا لو راجل، مين الكراش بتاعي؟ ديمي مور زمان. الله. كانت في جوست، وكانت في انديسنت بروبوزل وكده. انت هي كانت احلى واحده في العالم يعني. حلوه. سهلتها عليك. قول بقى انت كده. انت بتستدرجيني يعني. بحاول اسهلها. بني دماغك ثبتيني، ودلوقتي داخله بتلسوعي له من وحياه ربنا. ريكو ما يبانش عليكي وحياه ربنا. هي دي الخدعه. لا انت ابهرتيني النهارده بشخصيه جديده تماما. لا اسمه ايه بتهيألي اجمد اكتر واحد جامد في هوليوود بالنسبه لي يعني، مش بس ككاركتر عامه. ماثيو ماكونهي. ليه؟ عشان جسمه حلو؟ لذيذ. لا عشان جسمه حلو. اخص عليك. كنتش متخيل ابدا انك هترد على السؤال ده. اخص عليك. انت عامل له تراب ولا ايه؟ لا معلش، انا هاخد بريك بس اشرب. لا صدمتني يا كريم. لا الراجل بيدي سبيتشز وبتاع وجامد. بموت في السبيتشز بتاعته. هو خد اوسكار، كنت بموت في السبيتشز بتاعته. انت اتجننت ولا ايه؟ انت شفت؟ طب انت عارف سبيتشز وجامد. عارف هو بيعمل ايه دلوقتي؟ ده كان سؤال عبيط تقول لي لا مش هقدر اجاوب عليه عشان عارف انا مين بقى رول موديل بالنسبه لي بجد، مش بس كتمثيل، كمان كاخلاق. انت على فكره هتتجاب، على فكره اوعى تكون فاكر انت. كيانو ريفز. بحب قوي اخلاقه يعني. لو تابعته كده هتلاقيه بني ادم قوي وخير قوي، بيجيبوه هو في المترو بتاعه وداون تو ايرث بزياده، ومش ماتيريالستيك خالص. ده بالنسبه لي رول موديل فظيع. طب بصي بقى السؤال ده. وانجلينا جولي كمان كانسانيات، بس كيانو ريفز يعني فظيع. بصي السؤال بقى التويستد ده. كيانو ريفز وانجلينا جولي لو ترجمناهم بالعربي يبقوا مين؟ كاشكال يعني شكلا لا ولا كاشخاص؟ ما انا فاهمه قصدي من حيث الشكل ولا من حيث الاخلاق؟ لا من حيث الاخلاق. ما انا ما اعرفش قوي الناس شخصياتها ايه، بس يعني الحلقه دي تثبيت فقط. بنثبت بس في بعض. كيانو ريفز بحس علي قاسم شبهه شكلا. انا ما اعرفش قوي شخصيه علي على الحقيقه. علي قاسم ذا نيو سكسي اوف 2023. شفتي؟ علي قاسم ممثل عظيم مبدئيا، بحبه قوي قوي. بصي بقى انا لسه مكلمه من كام يوم، قلت له بجد انت تستاهل، لان انت اكتر واحد مجتهد انا في جيلي اللي انا شفته يعني. مفيش ورك شوب او ورشه تمثيل رحتها في حياتي الا هو موجود. يطلب منه مشهد يعمل 3. يعني انت بتعمل كده ليه؟ فاهم قصدي؟ الفاشن الله يقطع بس اهو استاهل. لا فظيع ما شاء الله عليه. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. رجعنا لكم البريك، وكان طبعا لازم ناخد بريك بعد اللي كريم قاله في اخر سؤال. ومش هسيبك على فكره عشان كنا سايبين له شويه وقت كده يفكر في ماثيو ماكونهي وهو ماشي وهو نايم وهو بيتشقلب عارفين. فكنا محتاجين نديله البريك. على فكره احنا سمعنا بقى عايز انت رايك ايه في السؤال ده بالنسبه له؟ احنا هنسيبه كده؟ لازم يجاوب. مين بقى؟ ما اقدرش يا جماعه. لا لازم والله. قلتي لا تسمح. عيب وحياة ربنا. انتوا مش سامعين صوتي؟ عيب عيب والله. بص انا سمعت بس حاجه تانية اهم. انا من قبل ما نسمع سمعت ان انت ليكي
حب وباشون في موضوع الانتيريور ديزاين. ما هي برضو نفس الحاجه زي ما بقول لك كده، فكره انك ساعات بتكتشف نفسك لما تتحط في مواقف يعني. فانا لما جيت اوضب بيت يعني فلقيت ان انا يعني كل حاجه مش قصدي يعني، بس كل حاجه فاهمه فيها من غير ما بقى دارسه فكره يعني انك تشوف حاجه فاضيه وتتخيلها وهي معموله زي 3D او كده، دي مش عند كل حد. فانا عندي الفكره دي ان انت مثلا اوضه فاضيه انا ممكن في لحظه ابقى شايفه يتحط ايه وكده. وحتى المهندس ديكور اللي بشتغل معاه دايما يعني كان دايما يقعد يقول لي ما تيجي تشتغلي معايا، من كتر ما انا يعني بحب الموضوع وفاهمه فيه جدا. ولسه كنت بحكي لكريم برضو على فكره ان انا ما عنديش قوي اهتمامات بالحاجات الماديه يعني زي ذهب او شنط او حاجات كده برضو. انا كنت تحكي لنا احنا الاثنين يعني كنت لا كان انت ما كنتش موجود لا والله كنت مش حكيتها واحد انا فاكر. لا غير ماشي انا اسف. انت كل حاجه وشك احمر بقى وكده. انا عايز اخلص الحلقه دي عشان اللي بيحمر ده قفشاني قفشه عشان هو رجولته بتتعبه. فالمهم بقول لك ان انا ممكن ما ادفعش فلوس في عربيه بس ادفع فلوس في كنبه يعني دماغي كده. فبحب قوي الموضوع ده. فدايما بفكر ان انا لما كنتش بمثل كانت الحاجه الوحيده اللي ممكن ابقى عندي حب ليها برضو، بس مش بنفس الطريقه اكيد ومش بنفس التوليرنس، لان انا برضو تعامل مع يعني فكره البيوت وكده مهلكه قوي انك توضب وتعمل. ف نسيت اصلا، شفت نسيتني بوشك الاحمر. قاعده بفكر وشي احمر ليه. فبس وانا وشي احمر لسه شويه قوي صوروا. طب ما انا يمكن حران فجاه كده، يمكن انا حران بس فحسيت ان الحاجه دي هي الحاجه اللي انا ممكن احبها برضو واشتغل فيها يعني. بس انا التمثيل هو الباشن. وبرضو الطبخ كان في وقت زمان كنت مدمنه ان انا اقف اعمل اكلات. ايه بقى زهقت بقى دلوقتي ما بقاش عندي الباشن. احتراف في ايه بقى في الاكل؟ كل ما تتخيل، كل ما وحياة امي ماريكو تتخيل والله. يعني انا لو عايزه دلوقتي هعمل، بس انا ما بقتش ببقى عايزه، بقيت بزهق. محشي ورق عنب بس يعني انا بعمل حاجات ديفرنت اكتر، يعني بعمل حاجات مش كومن اكتر، يعني بخترع حاجات، بعمل حاجات مش في كل بيت تلاقيها يعني. مش المسبك والمشبك. لا ما بعمل برضو، بس الباشن عندي كان الحاجات الجديده اللي هي ما تلاقيهاش قوي في كل حته يعني. طب لو قلنا لك في مره ان مثلا في فلوس زياده وعايزين نعمل برنامج مثلا، عملت مرتين برنامج في حياتي. لا بس ايه الفكره اللي انت ممكن تعمليها؟ وانا لسه هقول لك ان انا عملت مرتين برامج في حياتي. honestly ما حسيتش ان انا اعرف اعمل مذيعه قوي يعني. ما لقيت الموضوع بيبقى بريشر اكتر منه فن يعني. لقيت ان التمثيل اسهل بكتير بالنسبه لي لاني ببقى مستخبيه ورا الشخصيه اللي انا بعملها. لكن ان انا اواجه بقى الكاميرا، ابص في الكاميرا واكلم الكاميرا والحاجات دي لا. هو الممثل بالنسبه له انه يبص في العدسه ده شيء مخيف جدا، مأساة. انا كان عندي مشهد في منعطف خطر اللي هو انا وباسم في اخر حلقه 15 بنبص في الكاميرا المفروض في الاعتراف ده. لا ده كان اصعب مشهد بالنسبه لي، مش عشان المشاعر اللي كانت فيه قد ما عشان هبص في الكاميرا. فالموضوع لا مش سهل. لا تحس ان انت مكشوفه. بحس بضغط كده يعني. أيوة. وانا في التمثيل ما بحسش بالضغط ده، بس في المذيع بحس بالضغط. بالنسبه للمذيع بقى العكس، ان هو مش باصص على الكاميرا بتبقى صاحبته، بتبقى الكومفورت زون بتاعته، بتبقى هي اللي مريحاه. فلما يجي يطلب منه اللي هو ما تبصش في الكاميرا بيبقى بالنسبه له صعب جدا. اوكي اللي هو ايه، انا هبل يعني بكلم نفسي ايه انا مش عارف ايه حاجات كده. بس انت عامل الاثنين دلوقتي فقدرت تحب مين اكتر؟ انا وراك هخلي وشك انا مش فاهم طماطم النهارده. انا على فكره ما كنتش عمري متخيل بس ان ده يطلع من ريهام عبد الغفور. لا كنت متخيل كنت متخيل ان هي تيجي تقعد فاهم السؤال بيترد عليه. ما كنتش متخيل ابدا ان هي تقلب عليا انا الترابيزه. بص شوف طب اهم حاجه اهم حاجه تبقوا مبسوطين يعني. انا مبسوط عن نفسي. انت طبعا ده يوم احلامك. انا عن نفسي مبسوط. الايه اتقلبت. انت قارئ تركي ولا ايه؟ ماشي يا ريكو. شكل كده. بصي انا بحب التمثيل اكتر من التقديم، بس انا شاطر في التقديم اكتر من التمثيل. اوكي. اعتراف خطير. ازاي حد يقدر يعترف اعتراف زي ده؟ لان ده لا انت شاطر في الاثنين.
جود بوي. احمر بقى، احمر ده الوقت المفروض احمر يعني لما اجي احمر ما احمرش. يا لهوي لا احمريت مش شغال انا. بس انت عامه بتزهقي بسرعه من الحاجات اللي بتعمليها؟ لان انا شايف ان انت كل شويه عندك باشن جديد، زرع، بعد لا كده ليه طبخ، ده انا بقالي حاجه 20 سنه بمثل مش لا يعني بزهق. وحتى في التمثيل برضو بتعملي كل مره حاجه مختلفه، انا حاجه بحب اعمل جديده. حاجات مختلفه وكده، بس انا بشكل عام مش شخصيه ملوله قوي. اوكي. يعني مش اللي هو كل شويه ولا مودي كمان، بس لا بتحبي يعني. تجربي كل حاجه في نفس الوقت؟ يعني ممكن احب اجرب يعني انا اكسبيرمنتال شويه، لو لقيت حاجه جديده ممكن ابقى عايزه اجربها. وده يعني ده جاي من ايه ده؟ الفضول. فضول. شخصية كميه فضول. فبحب يعني لو في حاجه ما اعرفهاش احب اعرفها يعني، بس برضو مش بشكل اكستريم، لاني برضو عندي سنه جبن كده يعني. انا برضو بخاف شويه، فمش اي حاجه كل حاجه يعني. انا مثلا في الحاجات اللي هي فيها ادرينالين قوي و باركس وحاجات كده، اوكي. بقيت خوافه، مع اني زمان وانا صغيره كنت يعني مره رحت كانت سندباد ساعتها اللي هي الحاجه بتاعتنا قوي. ايوه ركبت لعبه 14 مره ورا بعض. كان اسمه بساط السحري صح؟ دي لدرجه ان هم حيوني في المايك. انت شيكتيها قوي بالفلاينج كاربت، بس هو بساط وحياة. السحري حضرتك. ركبتها 14 مره. دلوقتي عشان اركب حاجه من دول مره ببقى يعني اللي هو ببقى يعني على مضض عشان خاطر اولادي يعني ما يبقاش شكلي اهبل قدامهم. لكن ما بقتش بحب قوي الحاجات دي، وبانجي جامبنج بقى والحاجات دي، واللي هم بينطوا من الطياره دي اسمها ايه؟ سكاي دايفنج. عرضوا عليا برنامج وبفلوس كويسه، ما روحتش ابدا، خفت اترعبت. فانا برضو يعني عندي شخصيتين يعني، عندي حاجات بحب اجربها وفي نفس الوقت في حاجات بخاف قوي قوي اجربها. بس هو دايما بيقول لك البني ادم كل ما بيكبر كل ما بيبقى جبان اكتر طبعا بطريقه غير طبيعيه. يعني طبعا احنا صغيرين كنا نطلع المنط اللي هو ال10 متر ده ونطلع وننط بظهرنا ونتشقلب ونعمل. دلوقتي يا باشا ال3 متر اطلع انا ولا ربع متر. وليه قله القيمه دي بقى؟ لا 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 خالص. وظهري هيقفش بقى والعمود الفقري هيمسك في بعضه خالص. لا هو افكار ده انا وانا بركب مع اولادي في ووتر بارك يعني هقع في الميه اخري يعني مش هيحصل لي حاجه. يا لهوي على كميه الافكار السوداء اللي بتجيلي على بال منزل، ببقى ضربات قلب بانيك اتاك يعني. يبقى ضغطي عالي وعامله نفسي كله تمام فجاه. دي لذيذه قوي يا جماعه. بس لا انت عامه انا عاجبني جدا التغيرات اللي انت بتعمليها دي، خطيره والله. بقت دلوقتي بالنسبه لي عارفه اللي هو شخصيه الجوكر دي اللي هو بيخش في اي حاجه يبقى جامد فيها. يا رب الواحد والله ما بهزر، يقدر يجي له حاجات تانية كتير كده والله. دي حاجه مش سهله. الاكسبكتيشنز بتاعت الناس عليت، فالواحد برضو بيخاف علشان مش عارفه اعمل ايه. لما حد بيقول لي طب عايز تعملي ادوار ايه تاني، الحقيقه ان انا عملت ادوار مختلفه السنتين اللي فاتوا كويس، فما بقاش في حاجه قوي اللي هو بقيت عايزه اعملها قوي. الناس يعني مثلا الادوار اللي ليها علاقه بالحاجات بقى الامراض العقليه والامراض النفسيه اللي هي بجد تبقى حاجه انا مش عارفه فيها قوي، واعمل افرت فظيع بقى ان انا افهمها، لان انا برضو عندي بحب الحاجات اللي فيها تشالنج قوي. فعايزه اعمل حاجه كده، بس دي بقى ريسكي قوي، لانك لو ما عملتهاش صح قوي هتبقى يعني هتضرب. لانها لازم تعمل مظبوط. بتعملي ايه عشان تحضري لحاجه زي كده؟ تروحي بقى تقعدي وتشوفي وتتفرجي في الحقيقه؟ يعني انا ما جربتش اعمل حاجه شبه كده، بس لما جت في الرحله مثلا مهدئات وكده، يعني حواليا ناس عندهم الاكسبيرينس او عدوا بفكره المهدئات دي تحديدا، فقدرت اتخيل حاجه زي كده. زمان عملت فيلم اسمه الغابه، كان عن اولاد الشوارع وكده، كنت طالعه انا مش من اولاد الشوارع يعني، بس كنت طالعه من اولاد الشوارع اللي كبروا. فقعدت معاهم وشفت بيتكلموا ازاي وبيفكروا ازاي وعاشوا ازاي، يعني حياتهم عامله ازاي، وحبيتهم اكشلي قوي قوي قوي، لدرجه اني ارتبطت قوي بطفل فيهم كنت عايزه اتبناه من كتر ما حبيته جدا. فبحب تتبنيه بجد في الحقيقه؟ اتبناه بجد بس يعني ما عرفتش يعني في الوقت ده. فكره التبني دي فكره قائمه عندي قوي، بحب قوي التبني، بحب قوي حتى وانتي متجوزه ومخلفه؟ وانا ناويه اتبنى ان شاء الله لو ربنا يقدرني. نفسي قوي اتبنى بنت، عشان انا عندي ولدين وما عنديش استعداد اخلف تاني. وفكره التبني عامه من الحاجات اللي بحبها قوي، بقدرها جدا، بحترمها قوي، خصوصا اللي عندهم اولاد. فبحترمها في كل الاحوال، اللي عندهم او اللي ما عندهمش، بس كمان اللي عندهم اولاد بحبها جدا. فنفسي قوي، دي من الحاجات اللي انتوا لو بتقول لي ايه الحاجات اللي نفسك فيها غير اني امثل في هوليوود يعني. بس دي حلوه قوي، دي نقطه حلوه ومهمه وفيري
وان شاء الله سنسيتيف انت مستنيه حاجه معينه انها تحصل بعد كده تعمليها ولا مستنيه ان ابني الصغير مش اكسبتنج الفكره لانه لسه طفل فمش فاهم قوي الموضوع. ابني طبعا الكبير لانه كبر عنده كام سنه الصغير؟ الصغير عنده 10 سنين. وانت اتكلمتي معاه في الموضوع؟ فهو بالنسبه له الموضوع غريب. هو اكيد غريب. إيه؟ مش فاهم يعني. لا يعني الموضوع بيجيب له بيبقى فرستريتد كده لو جبت سيره الموضوع ده بيخليه مش مرتاح كده مش فاهم. هو مش مستوعب الكونسبت ده. فمستنيه يكبر بس شويه كده عشان لما اتكلم معاه يبقى فاهم وكده فيبقى الموضوع. لان انا برضو في النهايه عايزه لما يبقى فيه ده هو يبقى عنده الاستعداد عشان يحتوي الطفل ده ويبقى اخوه او اخته او كده فما يبقاش بيتعامل معاه ان هو مش مرتاح. في النهايه انت بتعامل اطفال فاهم. وانت مع فكره التبني من سن صغير جدا من سن ولا صغير ولا لا ممكن لا. تتبني حد ممكن بس انا نفسي من سن صغير. بس هي ميك سنس هي بتبقى يعني اوقع انها تبقى من سن صغير من طفل. بس مش هقول له ان انا ام وكده يعني يبقى فاهم كل حاجه وكل حاجه تقولي له الحقيقه. مفيش كذب في الموضوع عشان برضو ما يبقاش في اي يعني مواقف او محكات تضايق او ابقى قلقانه لما يعرف والحاجات اللي نسمع انها الناس بتمر بيها. لكن كله يبقى واضح وكل حاجه. بس يعني نفسي قوي وان انا اجيف ماي اول يعني زي بالظبط اولادي. حاسه ان انت ممكن تحبي الابن اللي انت متبنياه زي ولادك الحقيقيين؟ مش متاكده زي بالظبط عشان ما ادعيش حاجه مش متاكده منها. بس اللي انا اعمله ان انا اهتم نفس الاهتمام بالظبط. يعني يمكن الحب مش متاكده لكن الاهتمام يعني ده اللي اقدر يعني اكده ان انا ههتم نفس الاهتمام بالظبط. انت غالبا اصلا هتلاقيكي مهتمه اصلا زياده اكتر ممكن. كمان عشان حاسه ان لازم ايوه لازم ممكن عشان انا كمان اصلا بيبالغ عشان كمان حاسس ان هو ممكن يبقى مقصر. انا كمان من النوع اللي بيجي لي جيل تريبس احتياطي يعني كده ولا كده كده ولا كده بيجي لي جيل تريبس فبالتالي اكيد في مواقف زي دي ممكن يعني انا ممكن ابني مثلا يبقى عايز اني اعمل معاه حاجه دلوقتي مثلا ما بقاش قادره عادي. بس اعتقد ان في الحاله دي ممكن ابقى حاسه اكتر ان انا لا لازم اعمل اكتر. ايوه هو حتى اصلا مع يعني انا حتى مع بنتي بعمل كده ساعات ممكن ما اعملش معاها حاجه وبعد كده اروح تندم وتحس بالذنب ليه ما عملتش كده ليه ايه الحركه دي ما كانتش دي مش تمام. فلا متخيل انا كمان لو حاسس ان انا كمان اصلا في حاجه مقصر فيها مع مش ابني كمان انا حد متبنيه لا هتبقى الدبل. لا انا مثلا ما بقعدش مع كلابي بيجي لي احساس بالذنب رهيب يعني فوق ما تتخيل. فاهم قصدي لان بعتبرهم اولادي برضو. فما بالك بقى لما انت عندك كام كلب؟ انا كان عندي 4 بس في واحد توفى من قريب وده كانت اكتر حاجه حزينه حصلت لي من زمان يعني والله. اكشلي لما كتبت على فيسبوك على الموضوع ده ناس كتير اتريقت عليا. دي كانت حاجه بالنسبه لي غريبه قوي ان الناس ليه بتقيم او بيبقى ليها راي في مشاعري انا. يعني انا اللي زعلانه وانا قلت لكم تعالوا زعلوا معايا مثلا انا زعلانه فيعني سيبوني اعبر عن مشاعري يا جماعه. لا انا فاهمك جدا على فكره. انا كان عندي كلب لمده 8 سنين وكمان ده كان معايا لو سافرت بيه كنت جايبه في مصر وزي سافرت امريكا خدته معايا. انا والله انا كلبي ده عمل معايا يعني عاش معايا فترات طويله يعني راح حضر بقى معايا اللي هو كنت قاعد في امريكا وكنت قاعد لوحدي وقت الكوفيد لما الكوفيد قفل كل حاجه قفلت كان هو بالنسبه لي هو اللي قاعد معايا يعني انتوا بتتكلموا مع الزرع انا قاعد بتكلم معاه. ده كان زي فيلم ويل سميث لما كان هو والكلب عايشين بجد بنزل اتمشى معاه وبتاع كده يعني خلاص. واز جود از ات جاتس الكلب اللي يعني كان بيمثل تقريبا كان هو المفروض ياخد ايوه بجد يعني لا الكلاب دي نعمه رهيبه يعني. فكان عندي 4 كلاب دلوقتي هم 3 بس برضو يعني كل حياتي بحبهم بعشقهم. بس هم في الاخر هو الناس ما بتبقاش مجمعه قد ايه هم مسؤوليه. هم مسؤوليه هو كفايه اصلا ده انت كانك خلفت عيل. ايوه اول سنه دي مثلا مرعبه لازم تقعد تربي وتدرب كنت لما بروح امريكا بقعد ساعات عند كريم في البيت ويقول لي مثلا رايح الشغل انزل مشيه. هو كان يعني هو مش كلب هو اسد جحش فانزل مشيه دي فيها خطر على امريكا كلها يعني انا ماشي وعامل يعني ماسكه بفهمه بجنازير ابوس ايدك انا في بلد رغم ان هو كتكوت جدا والله. لو عضيت حد في مصر انا هراضيه بس انا هنا مش عارف اعمل له ايه. لا انا كلابيز انتاتين خالص دول ميني يوركشايرز في قد كده يعني اللي هم كتاكيت خالص اللي هم بيبقوا سامبلز دول اللي لو عجبك بتجيب منه الكبير وده بالظبط. بس عايز اقول لك السامبلز دي بقى بتديك كميه مشاعر ما بيدوهالكش بني ادمين. لا ينتهي حب لا ينتهي واخلاص واحساس بيك وحاجات بجد البني ادمين يعني انا الكلب بتاعي لما مات بجد حسيت ان الكائن اللي بيحس بيا حقيقي مات.
لان هو كان بيحس بيا لو انا كنت تعبانه في التصوير مثلا هناك، هو يبقى في البيت بيعمل حركات كده يبين ان هو مش مرتاح وانه في حاجه غلط، يعرفوا ان انا كنت تعبانه. ده بجد مش افلام والله. اهو. لا عامه هم على فكره بيحسوا فعلا بكل حاجه. استنى هوريه لكم دلوقتي. هنشوف الصوره بتاع الكلب. ايه ده حبيب قلبي خطير يتحب بصراحه. بجد. طب ريكو، انا واخد بالي ان في طبعا انا واخد بالي من الاول بس انا قلت ايه نفكك الاول كده ونضحك ونتكلم. انا واخد بالي ان في خسسان فظيعه بس البلوفر ده على فكره متخني. ظالمني احنا متعودين بنلبس غوامق يا ريكو برضو يعني. انا مش عارفه ليه عملت كده حقيقي يعني. كان لازم كنت عايزه اشو اوف بقى ان انا الباكات، وكنت عايزه اوري الباكات. ايه ازاي ايه اللي حصل؟ مع اني حاسس ان انت مالكيش في الرياضه قوي ولا؟ للاسف باين عليا قوي اني ماليش في الرياضه. اصل انت قلتي كده في الاول لا انا نفسي ابقى ليا في الرياضه يعني نفسي، بس بحاول بيجي لي فيزز كده، اوقات اتحمس قوي لمده شهرين بعدين 3 سنين بقى اقعد في البيت اريح ريكفري 3 سنين ريكفري فمحتاجه وقتي. لا ماليش في الرياضه حقيقي للاسف. بس عملت ايه، كان دور اسماء تلبس ضيق قوي وحاجات كده، وانا كنت تخنانه قوي بقى ساعتها قبليها، فقررت اقفل بقي تماما. فقفلت بقي حقيقي يعني، قعدت تقريبا شهرين ما باكلش غير سلطه كل يوم، بس سلطه. خسيت ده سجن عشان خاطر الدور وكده، فعلشان ما يبقاش بقى اسماء برضو يعني دلوعه ومهتمه بنفسها، فمش هتبقى كده عندها وان بيج باك يعني كان لازم يعني تبقى. شوفي اخر ممثل بيعمل ايه عشان الادوار يقفل بقه. الممثل بيعمل عشان ادوار تتفرج على كريستين سليتر مثلا. يعني في كريستين بيل. انا كنت لسه هقول لك كده في ماشينست. لا في ماشينست هزار لا مش بس ده كله بيتخن انا ريكسك وفجاه هو بيعمل ايه بجد؟ انا عايز اعرف بيعمل ايه. وماثيو ماكونهي برضه في السن ده بس بس ماثيو ماكونهي عملها مره كده او حاجه او بس ايه الهبل اللي هو عمله ده؟ لكن كريستين بيل بحس ان هو كل فيلم لازم يبوظ جسمه يعني. انت ترجعه ازاي بابا؟ لا ده انا بشاور لمراتك بقول لها ايه موضوع ماثيو ماكونهي ده، مش عاجبني الحوار ده. هي قاعده بره مش مبسوطه اصلا عماله تعمل لا حول. لا هي بتحب جوزي بيروح مني. فهو قفلت بق مش اكتر يعني. بس بجد يعني هو الخسسان 90% منه اكل و10% رياضه عشان يبقى فاهم رياضه عشان بقى تظبط كده المنظر، تحنتف وتنشف وترسم الرسمه الحلوه كده يعني. طب حاسه عندك لسه ادوار تانية بقى، حاجات برضو ادوار تانية عايزه تعمليها لسه ما عملتيهاش خالص؟ هو فكره الامراض العقليه والحاجات، العالم ده لانه عالم كبير جدا ومهم جدا واكيد انترستنج قوي للممثل، بس لسه ما جربتوش، بس نفسي اعمل حاجه شبه كده. ايه اكتر حاجه كده شفتيها عجبتك وحسيتك ان انت عايزه تعملي تخشي دور زي ده؟ بص فاكر فيلم اسمه جوثيكا او حاجه كده، كان بتاع هالي بيري وبينولوبي كروز. بينولوبي كروز اكشلي كانت عامله مثلا مشهدين او 3 بس كانت عامله حاجه في الاتجاه ده، كان خطير. هو تقريبا اترشحت للاوسكار عنه. ده مثلا حاجه من الحاجات اللي انا شفتها وتمنيت ان انا اعمل حاجه شبه كده. شفتي نفسك فيها ممكن تعمليها حاجه. وزمان بقى فاكر ايه اتفضل من غير ما تروح، فاكرين الفيلم ده؟ بتاع استاذ نجاح المجيد الله يرحمه، استاذه الهام شاهين. كانت استاذه الهام شاهين عامله 6 مشاهد في الفيلم ده، وعملت الدور فظيع انها مريضه عقليه وكانت عظيمه. فالحاجات دي حبيتها قوي. ما عندكيش مشكله انت في حجم الدور على قد ما هو الكواليتي بتاعه؟ انا اثبتت من زمان حكيت ان انا ما بفرقش مع حجم الدور ده ابدا. انا ممكن اروح اعمل مشهد لو حبيته. يعني مثلا في فيلم اسمه اما عن حالة الطقس، ده اساسا فيلم مستقل يعني بالتاكيد ما فيهوش فلوس بالنسبه لي، بس مش قصدي حاجه، بس قصدي ده النوع مفهوم. عملت مشهد من كتر ما حبيت المشهد، يعني اقصد ان انا ما بيفرقش معايا بجد يعني. ده كمان فيلم مش هيتشاف كتير حتى يعني، لكن لاني حبيته عملته مع احمد حداد وهو مخرج حلو قوي. بيفرق معاكي اسمك على التتر فين؟ قفشك. لا ما انا هضحك عليك. لا ما تضحكيش عليا، بس انا عايز بقى ما يفرقش معايا من مساحه الدور، بس يفرق معايا لان انت برضو ما اصل الحوار ده بيحصل عليه مشاكل كتير قوي، وفي ناس بيفرق معاها قوي وفي ناس ما بيفرقش معاها خالص. لا ما هو انت في صناعه معينه بتعمل لك
يمكن جادجنج او بوزيشننج على حسب حاجات كتير. فلاني انا في هذه المنظومه لازم امشي بالبروتوكول بتاعها او بتاع الطريقه بتاعتها. لان ممكن انا في العادي لو كان ما عنديش البريشر بتاع المجتمع الفني ده كان ممكن ابقى ما يفرقش معايا، بما اني ما يفرقش معايا حجم الدور، لكن ان ده بتحددك وبتعملك بوزيشننج لحاجات كتير بيفرق معايا. بيحصل فعلا اكيد. عشان ما بحبش اكذب يعني، خدها منك كنصيحه. ما بحبش اعمل افلام. انا دايما بالنسبه لي الاسم على التتر يعني حتى لو ما كتبتوش مش فارق معايا، بدل من بني ادم هيتفرج ويشوف انا عملت ايه وما عملتش ايه. بس طبعا سالي مثلا طبعا لا يا حبيبي مهم، تحيه كبيره لسالي. سالي فايز فروم جينجر وي لاف يو. احنا الاثنين في نفس بجد الايجنسي. ايوه طبعا ايجنسي العظماء يا ولا ايجنت عظيمه يعني مع ناس كتير مهمه. الاخت الحنونه. ايوه القويه جدا في نفس الوقت. قويه جدا سالي، مش عايز اقول لك ممكن تبقى بعبع بس فجاه تبقى فاهم حنه واحده في الدنيا. دي حقيقه. ازيك يا سالي؟ وي لاف يو. طيب كان عندي بقى سؤال لا مش سؤال. أمينة خليل فجأة وانا بتفرج على رشيد لقيتها موجودة. اتخضيت جدا لان أمينة بتعمل هرشة السبعة وهي البطلة بتاعت المسلسل. ايوه. فانا بيتهيالي لو انا فاهم صح دي حركة جدعنة اكيد ان هي تطلع في مسلسل تاني طبعا. دور مشهدين 3 طلع مشهدين 3 في نص المسلسل تايسون وريهام، فاهم قصدي التشكيله. وبعدين فجاه واحده مغطيه شعرها بوشها فجاه لقيتها أمينة خليل. اتخضيت جدا وكانت رائعه عملت جدا مشهدين 3 بجد كانت رائعه فيهم. حسيت ان ده حسيت يعني اولا ان بينكم صداقه رهيبه سواء مع ماكي او مع تايسون او معاكم انتوا الاثنين. ده اكيد. وثانيا حسيت ان هي علمت طبعا سابت بصمه يعني. لا مش قصدي طبعا سابت بصمه، انا ممثله شاطره، بس قصدي علمت بطريقه نظيفه على عالم التمثيل والممثلين انه يا جماعه عادي اطلع ووجب، وحد عايزك في مشهدين وانت عايز تعمل المشهدين حتى لو انت بطل في مسلسل تاني. فاحترمت بصراحه الحركه دي جدا. اولا انا اشتغلنا مع بعض اول مره في لا تطفئ الشمس ومن ساعتها هي يعني اختي الصغيره عشان هي اصغر مني بشويه وبحبها جدا وبحترمها جدا وبحترم دماغها وهي ما عندهاش عقد. وهي طبعا وتايسون طبعا علاقتهم ببعض صحاب جدا واشتغلوا مع بعض كتير جدا وانا وهي علاقتنا حلوه جدا بنحب بعض فما فيش مشكله. فأمينة طبعا لا يعني أمينة دماغها لذيذه وبتحب اصحابها ما عندهاش مشكله تعمل كده، ودي مش حاجه تقلل منها خالص. وهي على فكره عملت بصمه كبيره قوي في المسلسل والناس كلها اتكلمت عن المشهد بتاعتها كانت رائعه يعني. شكرا أمينة بجد. من هارت اوف جولد. انا بس قلت افتح الموضوع عشان اشكرها لان حبيت بقول لك بتفرج بعدين أمينة عارف اللي هو قعدت اعمل كده. أيوة. وبعدين قلت خصوصا ان هي كانت عامله الاول لابسه ما بقول لك هي مش باينه، وبعدين شفت كده زي سيلويت او حاجه. أيوة كده اللي هو أيوة. قلت دي شبه أمينة قوي. بعد كده هي يا جماعه أيوة كانت مفاجاه حلوه قوي، وانا متاكد ان الدور مش هيبقى كبير لان هي بتصور. أيوة. قصدي فحسيت اللي هو لا كانت مفاجاه حلوه قوي. ريسبكت. ايوه طبعا برافو عليها طبعا. هي أمينة عامة دايما بتعمل الحاجات الجديدة اللي فجأة كده تلاقي عملت حاجة مختلفة وبس جداً. حاجاتها كلها في الجون. لا هي ثقافة يعني دماغها حلوة. ما عندهاش. تتفرجي على ايه في هرش السبعة طبعا تتفرجي عليها عشقه حتة مسلسل حقيقي. بجد تحية ليهم جدا قوي عشقه. وعلى فكرة طول النهار ببعت لهم عجابي لان انا حباه جدا وحقيقي قوي والحوار فظيع والتمثيل فظيع وكلهم رائعين بجد والمخرج كريم خطير. ده ورشيد حلو قوي برضه. ميرسي. اوعي تنسي رشيد. لا بس شهادتي في رشيد مجروحه. ايوه بس شهادتي انا مش مجروحه. انا بقول لك رشيد خطير. خطير. انا بحب رشيد. وسيف حسن خطير ما شاء الله عليه اللي طالع في دور سيف. حسن اخو احمد مالك. أيوة. هم العيله ما شاء الله الجينات عاليه جدا. احمد يعني ما اعرفش بس احمد خطير. احمد خطير انا بحب تمثيله جدا. حسن رائع كمان فظيع عامل الدور تحفه لدرجه كنا في التصوير بقول له هو انت بتتكلم كده في الحقيقه؟ انا مش فاهم اصلا. انا بقيت مش بعدين لما كلمته بعد كده لقيته ان هو لا هو متقمص بشكل مرعب يعني فظيع. ربنا يحميه. انت بتقولي ان ابنك كان خلاص كان قاعد هناك في كندا وجه صح؟ كنت حاسه بايه وهو قاعد في كندا كده وانت سايباه؟ كنت قلقانه عليه؟ طبعا كنت قلقانه جدا لان انا اصلا قلقه جدا
بس في نفس الوقت انا عشان مش عايزه قلقي ده ياثر عليه او يضايقه او يبقى مزعج، وعشان مصلحته اكيد ان هو كان ياخد التجربه، يعني ان هو يتعلم الحاجه اللي هو عايزها في الحته اللي هو عايزها وكده. بدي حريه يعني شويه في اختياراتهم. فكنت قلقه بس. وعايزه اقول لك ان هو في الاول كان بيقول ان هو رايح ومش راجع وبتاع، وفي الاخر هو قرر ان هو عايز يرجع يعني، فالحمد لله. وانت عامه بتقلقي جامد جدا ان جنرال ده عامه؟ ها بس ما تحاوليش تبيني. قلقه قوي قوي، بحاول ما بينش يعني علشان ما بقاش مزعجه، لكن انا طبعا مريضه بالقلق للاسف يعني. ليه بتقولي مريضه الى الدرجات دي يعني؟ عشان فعلا قلقه جدا يعني، مش عادي يعني. ممكن بجد يعني يجي لي بانيك اتاكس من كتر ما بقى قلقانه من حاجه، حتى على مستوى مثلا من مشهد صعب يجي بانيك اتاكس وضربات قلب وصوابعي تتلج وهرق يعني. بعد كل السنين دي تخيل بعد كل السنين دي لسه بيحصل لي كده، فده حاجه مزعجه شويه. بس ده لو معناه حاجه معناه ان انت لسه بتحبي شغلك بطريقه فظيعه لدرجه ان انت لحد دلوقتي عندك الرهبه مرات والله. بس مش عايزه اقول الكلام ده، ممكن اعيط بعد المشهد، احس بالفشل والاحباط وكده، ان انا ما عملتوش زي ما انا كنت عايزه. ممكن اقعد اعيط زي الاطفال بجد من غير ما ابقى بأفور لغايه في رشيد لغايه امبارح. ده بجد بجد فمجنونه خالص يعني. بس فعلا من كتر يمكن ما بحب قوي يعني. انا اصلي لما بحب الحاجه بحبها بزياده يعني. بحب الشغل بحب بزياده، بحب اولادي زي كل الامهات بزياده، فكمان بقلق بزياده، فاهم؟ بس بحاول اشتغل على نفسي في الموضوع ده يعني. بتعملي ايه؟ قصدك ايه بتشتغلي على نفسك؟ بقعد بقى يعني ايه، استهدى بالله كده وما احاولش انقل توتري على الاقل يعني. أوكي. على الاقل بحاول، بس ما تقعديش تاكلي في نفسك بقى. باكل في نفسي الحقيقه شويه بس بحاول ما اكتم، لاني لو طلعت توتري هوتر اللي حواليا، وانا ما بحبش ان انا اكون سبب في طاقه سلبيه ابدا يعني. انا حابب قوي موضوع ان انت مع ولادك بالذات طبعا قلوقه جدا كاي ام، بس عجباني فكره ان انا قلوقه بس مش عايز، ما بحبش اوري عشان ما ازعجش، لان طبعا انا امي كده يعني. امي تكلمني، انا كذا مره لعبت لعبه ابنك على فكره. انا ماشي بتسافر رحت لندن قعدت سنه ونص، رحت دبي قعدت 4، رحت لبنان قعدت 2 رحاله. فكل ما اسافر وانا بالنسبه لامي انا مش راجع. فدايما تكلمني واحس ان هي هتموت وتسال على حاجات كتير قوي، بس ايه بتقال يعني بتسال رواشه اللي هو باي ذا واي كده يعني، مش مهتمه للدرجه دي. انت بتاكل كويس؟ اصل الاكل في دبي لذيذ كده، فاهم؟ اللي هو انا عارف ان هي حبيبي والنبي طمني انك بتاكل كويس. ببقى حاسس الامهات يعني بجد زي دلوقتي مثلا انا ما اتجوزتش لسه، فطبيعي واحد في سني خلاص بقى اللي هو في الدخله وفي الطلعه، عارفه الامهات المصريه امتى انت ايه بقى وهتفرحني امتى. أيوة. مفيش بقى الكلام ده، في بقى اللي هو. بس انا بحس ان الجواز بقى ديمودي شويه. بقى ديمودي لا يعني كان زمان ايام اهالينا وكده لازم كل الناس تتجوز. دلوقتي في رجاله وحتى في بنات بيبقى قرارهم ان هم ما يتجوزوش خلاص. ليه بقى؟ عشان الطلاق كتر؟ الطلاق كتر والتفاهم بقى صعب والحياه بقت اصعب، و حاسه ان في ناس كتير بقوا بيقرروا ما يتجوزوش، وعلى فكره مش ناقصهم حاجه ومبسوطين يعني. مش كل حد هيموت ويتجوز خالص زي زمان كان ما ينفعش سن معين الراجل لازم يتجوز والبنت لازم تتجوز او المجتمع مش هيرحمهم. دلوقتي بقى في ريزيستنس شويه على موضوع المجتمع ورأي المجتمع. عادي ان واحد مش كل حد بيبقى عايز يتجوز. طب خدي بقى السؤال الايه اللولبي ده عشان ده جالي حضرني دلوقتي انت ما بقيتيش يعني فكره الجواز جميله وكده، بس ما بقتش زي ما بتقولي، ما بقتش زي زمان واجب على كل شخص، ولو ما اتجوزش يبقى تابو ستيجما ويا نهار اسود عنس ولا عنست ولا الكلام ده. هل انت مع ان الواحد ما يتجوزش بس يتبنى في نفس الوقت؟ شفتي جبت لك السؤالين منين؟ ان هي تبقى يعني سنجل، كانها سنجل مام يعني، بس من غير ما تتجوز يعني. انت بتقولي بس متبنيه انت بتقولي ان انت مع التبني جدا كده في كل احواله. هل انت معاه ويبقى فيه الاسره كامله اب وام ولا واخوات او اب وام فقط، ولا انت معاه في كل حالاته حتى لو اب لوحده او ام لوحده، شخص لوحده او سيده لوحدها؟ انا اكيد معاه في كل احواله، بس هو اكيد سواء الطفل متبنى او مش متبنى اكيد احسن له يبقى عايش مع اب وام طبعا. فاكيد احسن له في كل الاحوال. ومش دايما على فكره، في ناس بتعيش مع سنجل مام وبيبقوا زي الفل يعني، بس بتكلم ان باي ذا بوك يعني اكيد الفادر فيجر
بيبقوا مهمين. لكن موضوع التبني ان جنرال، لو في حد ما اتجوزش مثلا ونفسه يبقى ويعيش تجربه وهيدي من قلبه كل الاهتمام وكل الوقت، واي نوت يعني. ما يبقاش الطفل مظلوم في الحسبه دي؟ لا، ما هو متبني ممكن حياته كانت تبقى اوحش برضه. فيعني خلينا يعني بس نبص للموضوع الايجابي في الموضوع، يعني احسن ان هو في خطوه اتخذت بالظبط، بدل ما يبقى مفيش اب ومفيش ام، او على الاقل بقى في ام، خصوصا لو ام متبنيه ومهتميه بيه وبتديه كل الوقت وكل الاهتمام وكل الحب، احسن ما مفيش. بس الايديال يعني اكيد ان يبقى في كمان فادر فيجر. يعني هو فكره على فكره هي قوه الفادر فيجر، يعني ان يبقى في الاثنين، هي مش فكره حاجه غير ان هو كل واحد فيهم بيقدم حاجه مختلفه. فالولد الراجل مثلا ممكن هتلاقيه بيعلم حاجات والست بتعلم حاجات، اكيد هو ده الطبيعي بالزبط. ان احنا اكيد ده ليه، لكن ما بقاش الديفولت يعني. مش طبعًا. لازم طبعًا. في ابهات طبعًا. على فكره عدم وجودها احسن يعني. طبعا لا ما هو لو يعني على حسب يعني كل واحد طبعا على حسب بيقدم ايه. ما ممكن يبقى اب بيقدم بس طاقه سلبيه، او بيقدم بس توتر، او بيقدم بس مشاكل، ما تعرفش. لا ما لهاش لازمه كل كيس مختلفه يعني. ما بحبش الجنراليزيشن عامه بشكل عام. صحيح كل حاجه لوحدها يعني. طب بمناسبه القلق بقى، فكرتي قبل كده تعملي حاجات بقى زي يوجا وحاجات من دي ولا لا؟ والله جربت، بس ما اعرفش ليه I didn't connect خالص. مفيش مفيش اي دم ولا نفسي بس لا انت ممكن تبقي بتطلعي فوائد اليوجا بطريقه خاصه ومختلفه عن بقيه الناس. مش عارف ازاي، مع انك قلقه يعني، بس مش عارف بتهدي نفسك ازاي يعني. انت تقولي بقى برامج القناه التانية والحاجات بتاعتك دي، بس انا بهدي نفسي حقيقي يعني. مش عايزه ابقى مدعيه يعني مأفوره، بس هو حقيقي انا في الاخر ما عنديش حاجه غير رحمه ربنا. فانا بهدي نفسي اني بفتكر ان رحمه ربنا اوسع، وانه يعني معايا. فما عنديش حاجه تانية اعملها يعني. ما بسلم انا عامه يعني، من النوع اللي مسلمه جامد يعني. ربنا طب ورمضان عمل معاكي ايه بقى؟ كويس. بتعملي ايه لو انت مش بتصوري في رمضان؟ زي كل الناس. مبدئيا ما بحبش الخروج خالص في رمضان. برافو عليك. بحب قوي الكنبه جميله. انا كمان والله العظيم قوي مع الكنبه يعني. حياة ربنا علاقه مغناطيسيه بيني وبين الكنبه. لسه بنحفر حته في الكنبه يعني نقعد جواها بس يعني. فبعمل الحاجات العاديه خالص يعني بتاعت كل الناس يعني. اكيد الواحد بيبقى بيقرب اكتر شويه وبيجتهد اكتر شويه وبيحاول يشوف قرايبه اكتر شويه، لكن غير كده قاعده على الكنبه. انا اي حد بيعزمني في رمضان على فطار او سحور بتبقى اللي هو بردن رهيب، عيب رهيب. يعني انا كمان انا مش عايز ابقى محبوب خالص في رمضان يا جماعه. بس الحمد لله انا مبسوط لوحدي. بره رمضان بقى بتروحي بتخطبي؟ والله انا برضه ما بحبش قوي الخروج عامه اصلا بقى عامه. لا بامانه بيتوتيه يعني. المشكله مش في رمضان. كنت بحب الخروج وكده، بس من بقالي فتره كده من ساعه الكورونا حصلت اتعودت كده على قعده البيت والجاذرينجز بتاعت البيت، وصحابك يجوا لك كورونا غيرت الكوكب. فبقيت يعني حاسه كده ومعايا كليبي وزرعي وبتاع خلاص كده اصحابي وخلاص يعني. فبقى بالنسبه لي الخروج مش يعني مش عايزاه قوي يعني. لكن لو هخرج اجي هنا في بارك ستريت. حلوين هنبقى نيجي نقابلها في بارك ستريت هنا، نقعد نتعشى بره رمضان او نتسحر جوه رمضان. لا احنا قلنا ما بننزلش في رمضان صح. لا رمضان بيبقى صعب. طب انت الواحد قبل الفطار مكسل، بعد الفطار مكسل. انت دلوقتي عندك تقريبا 2.5 أسبوع اجازه جوه رمضان يعني، ما عندكيش شغل؟ لا مش اسبوعين بس، انا واخده اجازه حبه يعني. مش قصدي، لا قصدي في رمضان يعني عندك 2.5 أسبوع فاضيين. هتتفرجي على ايه؟ انا بتفرج على الهرش السبعة وكمل العدد لغايه دلوقتي. بقيه الحاجات لسه ما اتفرجتش قوي عليها. اتفرجت على اجزاء من واد سخيه عشان حنان متابعه طبعا، احمد حسن صحابي قوي، بس ما كانش عندي وقت قوي لان كنت لسه مخلصه الرشيد من كام يوم. عايزه بقى اركز للحاجات دي. بتقعدي تفلي بقى، تقعدي تشوفي كل حاجه مش كده؟ كله على حسب برضو ذوقي. ممكن مش كل حاجه تبقى ذوقي، بس ممكن يجي لي فضول اشوف كده الحاجات برضو حتى اللي مش ذوقي، بس مش هتابع 100% مقتطفات يعني. لكن الحاجات اللي ذوقي مثلا انا هرشه السبعة زي ما قلت لك بحبه قوي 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 يعني، من اكتر الحاجات اللي حبيتها السنه دي بصراحه. فلكن انا مستنيه ايه بقى؟ مستنيه منى زكي ومنى شلبي. دول اللي انا بقى اسيله بقى يعني، عدلهم مستنيهم من قبل رمضان ما يبتدي اصلا. بالورقه والقلم هقعد يعني بالنوتس. منى مع محمد شاكر ومنى مع مريم اباف، ده ذوقي. فده الحاجات اللي كولكشن في كولكشن يعني هيحصل. نقعد ونتفرج ونتعلم وننبسط. فده الحاجه اللي انا مستنياهم قوي. بكل الانتقادات اللي جت على منى قبل على البوستر،
بص يعني الناس ما بترحمش. ايه ده، انا ما كنتش اعرف ان حصل كده. حوار غريب قوي. بوستر الناس ما نزلت بترحمش بوستر. عامه. ليه؟ ايه المشكله في مش البوستر؟ عارفة. بس انا شفت البوستر عشان البوستر طالعه ست محجبه وكده وطالعه شكلها عشان متخنه حواجبها. الدنيا جايه عليها. بجد بجد هو فيري ده؟ سيري يعني. ايه ده؟ طب هم قالوا ان بتسيل المحجبات عشان تقريبا متخنه حواجبها ومش عارفه ايه. طبعا انا لو اتعلمت حاجه الفتره اللي فاتت، اتعلمت ان انا ابطل اهتم بالحاجات دي، لان الناس قولي له والنبي لا بس انا بس افهم الناس- ايه العلاقه ما هو ما فيش اي علاقه صدقني. هو الناس بتعمل جادجنج لا، وفي احتياطي. سبب تاني اللي انا سمعته ان هو مش على طول يا جماعه كل ما يبقى في حد محجبه يبقى الحياه جايه عليها والدنيا فاهم. هم لسه اتفرجوا. طب اتفرجوا بتحارب وبعدين الكوكب اتكلموا بالظبط. يعني. يعني jump into conclusion دي حاجه غريبه جدا يعني. وانا اكبر من اي انتقادات الحقيقه. بس انت ومش مهم يعني. الكومنتس والحاجات دي بطلتي كنت بتاثر، دلوقتي بطلت بقى خلاص. المهم يا ريكو ان احنا بنحبك جدا يزو. وراضيين عنك جدا جدا Thank you. جدا. وانتي ممثله اكتر من جباره ربنا يخليك في رايي الشخصي. حبيبي. وعظيمه ولذيذه وكريم اظن حبك جدا لانك طلعتيني على المسرح شويه. ودي ما حصلتش في اخر ما شافش وشك 32 احمر كده كتير. يعني احنا دلوقتي دي الحلقه يمكن ال 32 او 33 ما حصلتش مره، لكن بتحصل لا كل على فكرة مره معاه. تعرف مين اللي كان والله. هو مين اللي طلع برضه طلعك؟ عارف مين؟ ريم مصطفى. ما عشان دي اختي وكده يعني انت ما ماسك من سابتوش. 33 حلقه مسكت حلقتين. بقول لك ايه، حلقتين انت كانوا اصلا هما. انت عارف ايه المشكله؟ ان هو وشه بيحمر حالا از سبيك يعني. فانا مش عارفه في ايه. انا مش عايز الحلقه دي تخلص على فكرة. احنا هنعمل جزء تاني آه. هسخن قبل الجزء عشان ما بيحصلش فيها كده الحمد لله. وجاء الشخص اللي فعلها. بقول لك والله المهم ان انت 33 كل حلقه سيزون حتى كل سيزون بالحلقتين هنجيب. حتى بالحلقتين اللي انا طلعت فيهم على المسرح انت برضو طلعت فيهم. يعني انت طلعت 33 حلقه طلعت 2. تمام. بس انا خدت 2 اللي شوف هم متكيف ازاي اللي هم ولا. والله هم. ريفنج. طيب دلوقتي احنا هنجيب تي شيرت. اوكي تمام. وهنخليكي تمضي عليها. وفي اخر الاسبوع بعد ما نعرض الحلقه هنعمل زي سؤال على السوشيال ميديا. اوكي. واللي هيجاوب عليه صح. ان خط مين ده مثلا ولا ايه؟ لا يعني هنسال سؤال من الحلقه مثلا. اه ريهام هياخد التيشيرت. بتحب ايه أوكي. اكتر حاجه مش عارف اي حاجه. واللي يجاوب صح ياخد التيشيرت. نبعت له التيشيرت هديه ممضيه منك لذيذ. وعليها لوجو البرنامج وكده. لذيذ. فهنعمل كده. ماشي. واجن احنا بنحبك جدا وحبيناكي Thank you. اكتر بعد ربنا القعده يخليك. أنا الجميله دي. بحبكم كمان. وريتينا المشاعر والاحاسيس والمسرح اللي طلعتيني عليه طبعا. هفكر لك في فكيره. يا ابني بطل زيطه تسقف على ايه يعني. ارحمني بقى. وهنشوفك بقى نخرج خروجه عاديه من غير ماشي. كاميرات بارك عشان نشوف بقى الشخصيه الثالثه في بارك ستريت. لازم هقبض من بارك ستريت. طب احنا ايه عايزين فين صحيح الظرف الابيض يا بارك مستر بارك. ميرسي يا جماعه ميرسي. انكم استضفتوني وبجد انبسطت. وانا اصلا عارفه البرنامج وبحبه اساسا. فاكر لما كلمتني قلت لك انا عارفاه وبحبه. بصي انا كلمت كريم وقلت له بقول لك ايه انا جيت لسه بشرح لها ببعت لها اللينك قالت لي انت بتعمل ايه انا عارفاه وبحبه. ده حقيقي والله لذيذ جدا. فبرافو عليكم وكيب ات اب يعني. خلي بالك احنا اي حد بيقول اي حاجه على البودكاست بتاثر فينا جدا لان احنا اللي عاملين كل حاجه كل من حاجه الألف تقريبا. إلى يعني الياء. احنا البروديوسرز. دايركتور. معانا طبعا دي او بي استاذ مصطفى ومعانا استاذ عمر موجي الاديتور. غير كده بقى احنا ايه اسره مع بعض كلنا بقى يعني احنا الساوند بجد. انجينير برافو واحنا اللي مش عليك عارف والله. ايه. فاي حاجه بتتقال يعني لو قلتي مثلا الصوت طالع حلو بنبقى اكسايتد طبعا عشان هو إيه ده؟ انتوا شغلكم. ده انا اللي حاطط السلك ده فاهمة؟ فالاحساس بيبقى جميل. لا التيشيرتات وصلت. اوكي نعملها على الظهر احسن ولا ايه؟ لا عشان على الوش؟ تبقى اوكي مع عبد الغفور كده تبقى ماشي. أوبا. بأي طريقة ها؟ اكتبي اللي انت عايزاه. بس ايه ساين ولا اي حاجة؟ زي ما انت عايزه. كتبتي حب كبير؟ ايه موضوع حب كبير ده؟ على فكرة كلنا فعلا لما كتب نكتبه. كتير ولا ايه؟ حب كبير.
طيب لا، أكيد لا، احنا هيكون بس عندي. هنزود اللوجو هنا كالعاده وهنبعته هعمله للفيس. فوتوشوب بس دلوقتي. عشان كريم الحقيقه نسي يجيب التيشيرتات النهارده عشان جايين نصور في 6 اكتوبر فاشل، في يا بارك فاشل، ستريت يا اول مره. فاشل. ايه ده ايه ده ايه نطلع ده التجمع. يا فاشل يا فاشل. ايوه كده ريهام. ايوه كده، الحمد لله على السلامه. نعيد الحلقه من الاول. ايوه كده، هو ده المود يا جماعه اللي احنا متعودين عليه. احنا هنشيل الحته دي في الايديت. هو ده اضربي هنا مش هنا. انا غلبان. اخراج. احنا زمايل احنا زمايل. فين المونتير؟ مسيرنا في يوم من الايام نتمثل مع بعض. افرض كان في My مشهد pleasure. اجريسيف مثلا او ما انا ضارب بجد. لا طبعا ده انت اختي حبيبتي. We love you I ريكو. love you more guys, thank you. رمضان ميرسي كريم. ميرسي الله رمضان كريم. أكرم. يلا